طاسة رفعتها على النار، نزلت بمعلقتين كبار من الزيت، 300 جرام من اللحمة يعني ربع كيلو وزيادة عليه شوية. مش هقلب غير لما اللحمة تاخد لون من تحت. لو اللحمة فيها مواد دهنية كتير يبقى بلاش نضيف زيت. هشوح اللحمة تشويحة يا بنات، وهنزل بمعلقة صغيرة من الكزبرة الناشفة، الفلفل الأسود، توابل اللحمة، البابريكا والملح حسب رغبتك، وثلاث معالق كبار من الصلصة. وهشوح الكلام ده كله تاني مع اللحمة لمدة دقيقة. في الكبة بقى ضفت 3 بصلات كبار وقرن فلفل أخضر وقرن فلفل أحمر، فرمتهم فرم متوسط، تقدري تعمليها تفرميهم بالسكينة أو بالمبشرة. فصين من التوم، وهقلب كويس واسيبها على النار هادية جدا، واغطيها طبعا لحد ما تستوي تماما. طب اللحمة المتعصجة دي هنستخدمها في ايه؟ ممكن يا بنات الرقاق باللحمة، الجلاش باللحمة، المكرونة البشاميل، اي معجنات عايزين نحشيها لحمة، وتنفع كمان للبيتزا. ما تنسوش بقى لو الفيديو عجبكم تعملوا لايك واشتراك وتصلوا على سيدنا محمد في الكومنتات، وتقولوا لي بتتابعوني من اي بلد. اتمنى السعادة والخير والتوفيق للجميع.